هي الفرحة في البيت القبائلي، فرحة الفوز، فرحة الانتصار، فرحة ضمان البقاء بعد مباراتها مع اتحاد الحراش. وبالعودة إلى أجواء اللقاء، شبيبة القبائل في الشوط الأول بذلت قصارى جهدها لفتح باب التسجيل بمحاولات جاءت تباعا، لكن الآلة الدفاعية للحراش زيادة للحارس قارة وقف دون ذلك. في الدقيقة 28 عمل جيد من عبود إلى منطقة العمليات، كرر برأسية كرته تردها الزاوية. 10 دقائق بعد ذلك ثابتة أخرى لفراحي، قارة يتألق في ردها، ورايح ضيع برأسية ما لا يضيع. في الدقيقة 35 زيتي يحاول وجها لوجه مع قارة يوزع، لكن الدفاع يبعدها. محاولة الشبيبة توالت أمام تمركز في الدفاع الحراشي. الدقيقة 39 أيضا محاولة مباشرة بن عمارة، لكن قارة دائما يتألق للمحافظة على شبكه. آخر محاولة للشبيبة كانت في الوقت البدل الضائع بين فراحي على طبق لكرار ويضيع هدف محقق لينتهي الشوط بتعادل سلبي. الشوط الثاني دائما عودة الشبيبة كانت بقوة أمام محاولات قليلة لاتحاد الحراش الذي فضل اللعب في الخلف، ما عدا محاولة بومشرة في الدقيقة 49 إلى بوغاش برأسية كانت بعيدة كل البعد عن الشباك. وكذلك ضاعت ثابتة أي تعمر في الدقيقة 66. شبيبة القبائل من جهتها ظلت تحاول بفرص كانت ستصنع الفارق، إلا أن أشبال كاروف كان عليهم انتظار الدقيقة 80، وإثر توزيعة من زيتي كرار يسجل الهدف معلنا التفوق. هو الهدف الوحيد في اللقاء، وأي هدف يسمح للشبيبة تأكيد بقائها ضمن المحترف الأول. On a dominé الحراش toute la partie. ما سجلناش برك avant la fin de la partie. بصح سجلنا on méritait la victoire et maintenant c'est la fête. Parce que pourquoi la fête? D'ailleurs, on va y aller à Sidi Beloua, on va y aller à Sidi Mansour, on va donner le Ouada comme on le faisait avant avec Allah Yarhamou, Mansour Abdouch et Omar Belhoussine, El Hadj Oumiliya, Abqadr Khalif. نديروا الوعدة باسكو ضربونا بالعين العام هذا avec l'amour des bossés والناس les anciens joueurs de la JSK, au lieu d'encourager, au lieu de venir, au lieu d'aider, يكسروا في الكلوب. واحد قال له الكلوب هذا تاعكم، قالوا معليش يهبط لا جيسكا تهبط، ما تهبطش لا جيسكا فيك حناشي قلت لكم وحلفت وقلت لكم ما تهبطش لا جيسكا. والحمد لله غان aujourd'hui je peux dire on a raté 5-6 بوت. احنا لعبنا بلعب عادي، وانتم كنتوا حاضرين معنا على كل حال، داروا مجهودهم اللاعبين كاع يتيك، ومعناتها ما نتقلقش ونشكر اللاعبين. هذه معناتها اويكلو مدوا حتى معناتها دقيقه 35 ما قدروش يسجلوا معناتها شبيبه القبائل. معناتها كان ماتش بزاف مزير ومعناتها صعيب، ونشكر ثاني فريق شبيبه القبائل خاص داروا وراهم ثاني كما يقول لك في المنطقه الخطيره يقدر يلعب كل مجهود، ونشكروا على كل حال، ونشكرهم ثاني على الاستضافه تاعهم اللي قاموا بالاستضافه واستقبلونا ما شاء الله. هو الموسم الصعب المعقد الغامض بالنسبه لشبيبه القبائل انتهى بسلام يونس. كريم، في الماضي شبيبه القبائل تفرح بالبطوله، تفرح بالكاس لما تفوز، فريق اللي عنده تاريخ في كره القدم. اليوم شفنا اللاعبين خاصة في غرفة الملابس لاعبين فرحين بالبقاء. لكن 22 مباراة يونس خارج القواعد، يشاهدون رحيل زميلهم، بداية موسم صعبة، كل هذه المشاكل، كل هذا الضغط أيضا صعب جدا أنك تطالب باللاعبين بأشياء كبيرة. الضغط اللي ما سمحش لشبيبة القبائل اليوم تكون ما بين الفرق اللي تلعب الأدوار الأولى. وعدتنا في الماضي ظروف استثنائية يونس، لا؟ ظروف استثنائية، خاصة الوفاة تاع اللاعب إيبوسي اللي أثر على اللاعبين وعلى المسؤولين وعلى الفريق كامل. والكبار يبقون دوما كبار يونس، والشبيبة حتما ننتظرها في قادم.